سمير المرابط قدم مباراة كبيرة الليلة ضد أولمبيك ليون وساهم بفوز فريقه بثلاثة ديال الأهداف مقابل هدف واحد. كان هو السبب وراء الهدف الثاني من بعد ما عطى assist غاية في الروعة، وكان هو السبب في الهدف الثالث من بعد ما تحصل على ضربة جزاء بطريقة جميلة وتحصل على تنقيط ديال 8.2. هذا اللاعب سيكون له شأن كبير في الدوريات الأوروبية الخمس، تذكروا كلامي. قريبا غادي نشوفوه مع أكبر النوادي في الدوريات الأوروبية الخمس، ليفربول أو مان سيتي أو باريس سان جيرمان، لما لا ريال مدريد أو برشلونة. هذا اللاعب يقدم مستوى خرافي، إمكانيات اللهم بارك وزيد في ذلك. كنتمنى أنني نشوفه مع المنتخب المغربي في المباراتين الوديتين في مارس، لأنه profile و style محتاجينه في المنتخب المغربي. كنتمنى أنه يتنادى عليه ويكون متواجد مع المنتخب المغربي. ربح كبير للمنتخب المغربي، سيقول كلمته في كأس العالم 2026، ومن بعدها غادي نشوفوه يصول ويجول في الدوريات الأوروبية الخمس. تذكروا كلامي، لاعب مقاتل. الآن كيلعب الماتش كله، يعني سابقا كان كيلعب 60 دقيقة، 65، 70، الآن كيلعب الماتش ديالو كامل، كيحافظ على الرسمية ديالو، مقاتل، كيبقى لاعب بنفس ال rythme حتى نهاية المقابلة. اليوم لعب 98 دقيقة، اللهم بارك وزيد في ذلك. بغينا وليدات بحال هادو. اش بان لكم؟